واش يمكن لينا نورثوا الفوبيات ديال والدينا؟ في التجربة ديال 2013، باحثين علموا لمجموعة الفيران يخافوا من الريحة ديال الورد حب الملوك. فوق ما كانوا كيقدموا لهم هذه الريحه، كانوا كيعاقبوهم بالصدمات الكهربائية تحت رجليهم. مورا داكشي لقاو بين الفيران باش كيعاودوا يشموا الريحة بلا العقوبة كانوا كيتجمدوا بالخلعه، ولات عندهم فوبيا من ورد حب الملوك. اللي اكتشفوا مورا هادشي وصدماتهم بزاف هي بين الاولاد اللي زادوا من بعد من هاد الفيران حتى هما ولاو كيخافوا من هاد الريحه، واخا ما عاشوش العقوبة ديال والديهم. واللي كفس هو بين باش حطوا ديك الاولاد يترباو عند فيران اخرين اللي ما دوزوش التدريب، باقيين كتكون عندهم الفوبيا ديال الورد حب الملوك. يعني الفوبيا تكتبات في الحمض النووي ديال الفيران، وولادهم وحتى حفادهم ورثوها عبر الاجيال. هذه الدراسة كتعطينا الامكانية باش نفهموا حسن الاليات البيولوجية ديال الصدمات عبر الاجيال. الا كان يمكن لنا نورثوا مئات الناس اللي كانوا قبل منا، يمكن لنا كذلك نهضروا ونخدموا معاهم باش نلقاو طريق الشفاء. وانتم اش بان لكم؟ نتلاقاو في حلقة جديده. تهلاو في سوق ريوسكم.